السلام عليكم مشاهدين مشاهدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله الزوج ديالي بغى يشارك معكم طاجين ديال الباجو اللي كيجي رائع وزوين بزاف، بغى يوجدوا لكم الطريقة ديالو. بسم الله، نخليكم مع المقادير. دو على بركة الله. بسم الله على مقسم الله. عندنا الباجو، الباجو تقول الباجو معين. عندنا الخيزو، عندنا مطيشه، بطاطا، بصله، فلفله، الحامض. وغنشارك معكم اليوم طاجين مرساوي ديال ولاد حين فرح. واللي كيعرف المقيله راه غيعرفني من صوتي شكون هو المقيله ولد حين فرح، هو نبيل صحيبكم. غنشارك معكم الطاجين ديال الفن ديال التبوكيس. بسم الله. وهاد الطاجين هذا بخاطر ولاد حين فرح ولاد درب السلطان اللي تعرفوني، حبابي اللي كابرين معايا هنا. اش كنديرو خيزو هو الاول ان شاء الله. ها هو، بسم الله. اش كنديرو؟ خيزو، كنضيفو عليه شوية بطاطا دواور. هادو راه في خاطركم احبابي، السبوع ديال حين فرح ولا دربنا. تعاونوا ليا مع مرتي، تعاونوا ليا مع مرتي كدير فيديوهات ديال ما فيه لا هادي لا والو. ها انا خوتي، واللي كيعرف المقيله راه فيه تواكل من يدي هادشي. كي كيعرفني راه كيعرفوني الناس، الحمد لله. بحال فرح بخير، مع انك خدام في المرسى بخير هادي، الحمد لله، اللهم لك الحمد. غنشارك معكم هاد الطويجين زوين. ها هو الطويجين ديال الفن. ملي كنديرو بطاطا اش كنضيفو عليها؟ نبداو نعطرو شوية العطريه خوتي. السمك، السمك اللذيذ معانا، السمك اللذيذ هنا ها هو. انا صوريني. فلفل احمر. انا شوف، خلينا نشوف حبابي، نشوف حبابي. انا خوتي هنا اللي كنديرو التحميره ولاد حين فرح درب سلطان. انا خوتي نديرو شوية سيقولي السكينجبير، تا هو راه كيبغي الحوت. ها هو السبع ولاد حين فرح، وشوية الكمون تا هو راه زوين يجي مع الحوت. اللي ما كيعرفش المقيله. مع المقيله مرحبا معنا خوتي. هنا اللي كنضيفو الربيع بطريقة عشوائية طبيعي بحال هكا. درنا الثوم، هنا اللي كنضيفو 6 دراز ديال الثومه، حيت الثومه كتبغي الحوت. ها هنا خوتي لما حكيتوها كتجي زوينة. ها هنا الثومه، 6 دراز ديال الثومه، واللي بغى يدير انت يديرها جوج. ها هي الثومه كتسالي كتنباع الحوت. ها هنا خوتي الملح بحال ما هكا مع الحوت. ها هنا خوتي مثل هنا نعصرو شوية الحامض، الحامض تا هو راه كيبغي الحوت. جات شي نص حامضة ولا حامضة ولا عندك على حساب الكمية اللي عندك في الدار. صافي هنايا اللي كنضيفو الحوتات ديالنا. أنا بسم الله، أنا باجوات معين، اللي كيعرف باجو معين غيفهمني. أنا الطويجين ديالنا باجو غنروحو عليه شوية. أنا باش كنساليو فلفل، فلفلة خضراء زينة تا هي هادي، واخا ولا كلشي غالي في هاد السوق هذا ديال الكيلو، لينا كنشريوها ب80 100 ريال. هانتوما خوتي، واللي عجبو هاد الطاجين يعيط عليا نعرض عليه شي نهار، نصاوب ليه شي طويجين زوين بيدي بحال ما هكا، مالو بحال ما كنتهلاو فيه. ها هو الطاجين مرساوي، ها هو الطاجين ما فيه لا البخلة لا الدخ، خير وكذا. ها هو المقيلة طيب لكم طويجين ديال القلب. الزيت هنا اللي كنضيفو كويس ديال الزيت اخوتي، بلاتي ماشي داكشي يجي بنين. حط شوية الملحة من الفوق. ها هنا اخوتي. يلا باش كيتسمعوا. انا خوتي الطويجين ديال المقاينه نبيل وطحين فرح، ها هو مرحبا، وما تنساونيش بداكشي الشيء الاخر. ها هو خوكم، الله يحفظكم. ديروا like. بسم الله. انا خوتي، انا حبابي، ها هو الطويجين ديالكم، ها هو ساعة المكانة غتجيو كتلقاو كيدير ها كيتربخ. قال لكم الطاجين كيتربخ وفيه البخ، ولكن فيه الباجو معين. طاجين ديال المقايلة نبيل، ها هو طاب تبارك الله على حقه وطريقه. ها هو بلول، هو هذا قد قد داكشي. يجي معلك. الصحة رائع. والراحة. الصحة والراحة. والمشاهدين خوتي، ما كرهش لكم حتى شي طاجين الواحد، وهادشي اللي قسم الله، هو طويجين ديال صحاب المرسى. بسم الله، يلا الله يسخر، ما تساوناش، ما نقولوا لكم بلاش، ولكن باش ما تساوناش وصافي. تنساوناش من اللايكات. ما بارطاجيو. تساوناش، الله يرضي الا عجبكم عليكم. الفيديو بارطاجيو. مرحبا بكم، اخوكم مقايله ودحين فرح، ها هو طويجين زوين. الا عجبكم الفيديو ديروا like، بارطاجيو باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. خليناكم على خير، السلام عليكم. تشاو.